السلام عليكم ورحمة الله. حنا رانا في ولاية تيبازا، exactement رايحين للسات، تابعونا. الحاجة اللي تاتيريك بزاف هنا مع الدخلة c'est la structure ديور كيفاش جايين، voilà كيما راكم تشوفوا. والحاجة اللي تعجبني ثاني chaque virage تلقى des agents sécurité، تلقاهم un peu partout، هذه الحاجة شابه. OK بسم الله. هذه تبان لي الكوزينة، ال plafond عجبني، la chambre صحة. يهمني كي نوض باش نحي الدمار، كي نطل واش نشوف. لا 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 خاوتي، انا حتى واحدة اخرى، انا هضره واحدة اخرى هنا. بارك الله، روعه. وباش نكونوا متفاهمين، ها مازلنا في اكتوبر، ها la fin octobre، la fin octobre ما بقاش نوفمبر. خاوتنا ميروشو عسلاتو زوبيهم. بصحتكم بصحتكم. الله يبارك. هذا كيف حكيته الاخت؟ السلام عليكم. هذا c'est un bar arabe. Donc واش معناها فيه la race algérienne berbère وفيه en même temps ال pur sang arabe. Voilà الحاجة اللي نكونسييكم، الحاجة الاولى كي تجوا لهنايا capable تروحوا للبحر ولا تروحوا تحوسوا في الغابة ولا، mais نكونسييكم مع عود كيما هذا والله ما تندموا. وعقلينا اي بسم الله. أي. Voilà يعني هنا كحضر فيها، كحضر فيها tour شباب vraiment كيما نقولوا حنا بالدارجة الخلوي tout simplement. هاي وعود شبابه. هذا المنظر ما تزيدش تشوفه في بلاصة واحدة اخرى. جاب لي ربي هنايا. Non شوف à part السات تيبازا بالضبط السات ما تزيدش تسيبو. بصح فيها ميزة شابه في الشتاء هكذا، surtout الحمد لله مع الحالة راهو مستقر، راهم شباب سميشه، ناس راهي تعوم vraiment. هنا عنده بحر، عنده جبل، عنده غابه، عنده بلاج، عندنا les piscines، عندنا les clubs داخل السات. كاين les clubs تاع العواد تاع الاحصنه، كاين les clubs تاع la chasse، كاين شغل خلقنا وكرينا شغل واحد les besoins اللي صح vraiment يحتاجهم الزبون باش يجي عندنا. كي يجي الزبون للسات للمركب يلقى كامل الامكانيات اللي تريحو. اسمع اللي يحب ال sport يلقى، اللي يحب النزهه كاين اسمع من كاع les côtés. اللي تدخل من الباب تاع السات وانت في متاح تخرج. شوف انا كاينه حاجة راني حاب نبارطاجيها مع خوتي. تخيل راك زعما نقولوا، تخيل زعما راك ساكن في هذا ال bungalow، راك جايبها. شوف ال bungalow هذا البيض صح، شتو هذا ال bungalow؟ تخيل من ال bungalow خويا طل وشو واش تلقى خويا العزيز. طل direct تلقى هكذايا. تلقى الله يبارك جبل غابة خويا، ومن الغابة تلقى البحر. Vraiment منظر خلاب خاوتي. هنا كيما راكم تشوفوا من البحر direction وين تديك؟ Direct لل théâtre. Voilà, vraiment منظر خلاب بزاف شباب روعه. تبعوا معنا. اما هذا غير ما تسقسونيش شحال عندهم قرون. المهم حاجة اللي على بالك قديم بزاف. كاينه une grande différence ما بين la Corne d'Or تاع البارح و ال set اللي صورناه تاع البارح وتاع دركا. ما فهمتش. مع الاول كانت عشوائية، الحق يقال. كاين ناس بزاف هضرت وانا نشوف باللي changement radical. كيفاش؟ Comment ça se Bon, ال complexe كيما القرن الذهبي لازم تكون واقف عليه H24، لازم تكون sur le site H24. Côté maintenance ولا accueil تاع les clients ولا لازم تكون présent ثاني. و l'hôtellerie domaine مجال حساس بزاف، لازم c'est un domaine qui ne supporte pas l'amateurisme, donc il faut être professionnel مع les clients وتاني مع ال personnel. واش نقول لكم، هنا كاين trois zones. كاين الله يبارك غابة قدامها بحر و surtout حضارة. هذه حاجة صغيرة برك وصوت لكم بداية l'émission، حاجة صغيرة واش كاين في بلادنا. هذه كيما نقولوا قطرة صغيرة برك واش كاين، كاين بزاف امورات. Eh ben نتمنى نقول للناس مرحبا بكم، مرحبا بكم في بلادكم. تحبوا تحوسوا، تحبوا تشوفوا كلش هنا ولاية تيبازا. هنا كيما شفتوني في ال set وشفتوني في la Corne d'Or، هنا ما بين كيفاش كانت في الماضي والان changement radical، تبدلت بالبزاف. وسقسوا الناس اللي كانوا يجوا ويروحوا اي عندهم هاد la réponse. Eh ben واش نقول les familles، مرحبا بكم. حاجة اللي نقول لكم que راح تستمتعوا. سلام. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.